ضواحي الدار البيضاء، تحديدا من سيدي مسعود. فقيه وشخصان ذوى سوابق عدلية يلتقيان الطفل البريء علي، الضحية المناسبة لجريمتهم، كونه طفلا زهريا، يختطفونه ويقتادونه إلى المقبرة. قيدوه من يديه ورجليه وبدأوا في ممارسة طقوس الشعوذة عليه، ثم هموا بذبحه أمام أحد القبور. إلا أن القدر ساق لهم الشاب إبراهيم، حارس بسيط لمقام سيدي مسعود، لمحهم من بعيد وتدخل بكل شجاعة وجرأة، واستطاع انتزاع الطفل من أيدي عصابة المشعوذين. ورغم أنهم تمكنوا من الهرب، إلا أن الطفل أعيد إلى أسرته سالما، ويعيش اليوم ظروفا نفسية واجتماعية صعبة. جريمة حقيقية، ليست رواية أو قصة خيالية، لكنها ليست جريمة فردية للأسف. وعلي ليس الضحية الوحيدة، فقصة الطفلة نعيمة أرواحي التي عثر عليها مقطعة وملقاة هزت أفئدة المغربيين جميعا، فهي إذن ظاهرة منتشرة في المغرب بكثرة، وخطر قد يتعرض له كل الأطفال الزهريين في كل لحظة. تعالوا لنخبركم عن هذه الظاهرة بالتفصيل، ونعرف معا من هم هؤلاء الأطفال ولماذا هم بالذات. لكن لا تنسوا أن تشتركوا بقناتنا وتفعلوا زر الجرس، ونعدكم أنكم ستجدون الفائدة والمعرفة والإثارة. لننطلق. الأطفال الزهريون بالمغرب، قربان الجان وضحية المشعوذين. ذكر كان أو أنثى، رضيع أو يافع أو بالغ، خط متصل يقطع راحة يده بشكل عرضي، وخط آخر يقطع لسانه بشكل طولي، حول بسيط في عينيه، وبريق حاد في نظراته، نخلة من الشعر تتركز في مقدمة رأسه أو وسطه. أما أقوى علاماته فهي دمه، الذي غالبا ما يكون لونه أفتح قليلا عن لون الدم العادي. إنها صفات تجعله مميزا عن باقي البشر، ومستهدفا بشدة من طرف السحرة والمشعوذين، وكذلك من الجن والشياطين. أما تسميته فلها عدة أسباب، منها أنه سمي بالزهري نسبة لكتاب زهار، وهو أهم وأخطر كتب السحر اليهودية، والذي يطلق عليه أيضا اسم كتاب التنوير. لهذا يعتقد أن لمسمى الزهري ارتباطا بالعقيدة اليهودية، إذ كان لهم تواجد قديم في أفريقيا، وبالأخص دول المغرب العربي. كذلك يقال إن كلمة زهري مشتقة من الزهر، أي النرد، أي أنه يرمز للحظ والتميز. كذلك يقال أيضا عن معنى كلمة زهري أنه عند ولادة الطفل الزهري يكون كوكب الزهرة موجودا في مدار كوكب الأرض، ولهذا السبب سمي بالإنسان الزهري، وهو أضعف الآراء وأقلها إقناعا. ابن الجان. الأطفال الزهريون يراهم السحرة والمشعوذون أطفالا مثاليين بسبب علامات لا توجد عند الأطفال الآخرين، فهم بالنسبة إليهم ينتسبون إلى ذرية الجان، واستبدلوا لحظة ولادتهم بمولود من البشر. كذلك تقول الأساطير المغربية أن هؤلاء الأطفال، وتحديدا الذين لا يتعدون منهم 10 من عمرهم، يستطيعون بحدسهم العادي أن يروا أشياء لا يدركها الإنسان العادي، ويمتلكون قدرة خارقة في العثور على النفائس والكنوز الموجودة تحت الأرض، ما يجعلهم للأسف أكثر عرضة للخطف والقتل من قبل المشعوذين والسحرة، خاصة في المغرب. مافيا الأطفال الزهريين.
يعتبر الطفل الزهري بصفاته هذه صيداً ثميناً للسحرة والمشعوذين في المغرب، في ظاهرة منتشرة جداً تتركز على خطف هؤلاء الأطفال وذبحهم وأخذ دمهم لفك شفرات وطلاسم تخول العصابات للعثور على الكنوز تحت الأرض. وتمثل هذه الخرافة خطراً يهدد كل الأطفال الذين يحملون صفات الزهريين، إذ يستفيق الرأي العام المغربي بين الحين والآخر على خبر اختفاء أطفال لا تتجاوز أعمارهم 10 سنوات، ليجدهم ذووهم بعد فترة مقتولين ومرميين بطريقة مؤلمة جدا. وتعج ذاكرة المغاربة بقصص مؤلمة لاختفاء أطفال، منها قضية الطفل حمزة بن مدينة الدار البيضاء، والتي تعد من أبشع جرائم مشعوذي الكنوز، وكانت من الجرائم التي هزت المدينة عام 2012. فبعد أن تم اختطاف حمزة من الحي، تم العثور عليه بعد أيام ملقا في أحد أماكن القمامة خارج المدينة جثة هامدة مقطوعة الرأس ومسلوخة الجلد ومقتلعة العينين. ومثله أيضا الطفل حسام عام 2013، ثم الطفلة نعيمة ذات 3 أعوام، والتي أثارت جدلا واسعا في المغرب، إذ اختطفت في ظروف غامضة لأسابيع، ثم عثر عليها راعي أغنام مقطعة الأطراف ومرمية في العراء، لتنضم لقصص كثيرة مؤلمة لا تنتهي تهز أفئدة المغاربة كل فترة. ظاهرة قتل الزهريين للبحث عن الدفائن باتت تشكل قلقا كبيرا داخل المغرب، وباتت تعرف بمافيا الإنسان الزهري، التي تستعين بخدمات بعض النساء لإعداد لوائح بأسماء الأطفال الزهريين. أما المرأة الزهرية وخاصة عند قبائل الأمازيغ، فهي امرأة تجلب الحظ والرزق الوفير، لذلك يتهافت عليها العرسان ويراها من حولها امرأة مباركة. فما رأيك بمعاناة هؤلاء؟ وهل لديك ظواهر مشابهة منتشرة في بلدك؟ حدثنا عنها.